أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأن عيسى ابن مريم عبد الله ورسوله بزيك حدا الله كالا أملاح كمزي اللي مسكر الله كالي أملاح كمزي اللي مسكر له عنتو اللي أمن اللي رندي حجوني لا نبي محمد لله سبحانه وتعالى من اختنيا الله من اختنيا مخانو يمسكر الله ኢየሱስ ወድ ማርያም ለአላህ መልእክተኛና ባሪያ መሆኑ